الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام على مائدة القرآن وفي طاعة الرحمن سبحانه جل وعلا. وهذا هو الدرس التاسع من دروس التجويد برواية ورش عن الإمام نافع، وهذا الدرس بعنوان حكم الإظهار. أيها الأحبة الكرام، سبق وأن قلت أن أحكام النون الساكنة والتنوين 4 أحكام، وهي الإظهار والإدغام والإقلاب والإخفاء. فنبدأ بحكم الإظهار من أحكام النون الساكنة والتنوين. الإظهار لغة البيان والإيضاح، واصطلاحا وإخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة ولا إخفاء. فإذا جاءت النون الساكنة أو التنوين قبل أحد حروف الحلق الستة، سبق وعلمنا أن النون الساكنة هي النون الخالية من الحركة، والتنوين هو ما يلحق آخر الاسم من فتحتين أو ضمتين أو كسرتين قبل أحد حروف الحلق الست، وهي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء، المجموعة في أوائل هذه الكلمات: آخي هاك علما حازه غير خاسر. أو ممكن بيت من تحفة الأطفال: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. أو ممكن جملة أسهل من ذلك إن شاء الله لا تنسى: إن غاب عني حبيبي همني خبر. أول حرف من كل كلمة. يا ريت نكتب الأمثلة دي معانا: إن غاب عني حبيبي همني خبر. مثل هذه الأمثلة سهلة ويسيرة إن شاء الله. يبقى في هذه الحالة أيها الأحبة، إذا جاءت هذه الحروف حرف الهمزة أو الهاء أو العين أو الحاء أو الغين أو الخاء بعد النون الساكنة أو التنوين، فهنا يكون حكم الإظهار، فوجب إظهارهما وبيانهما من غير غنة ولا إخفاء، وذلك بأن تلفظ النون الساكنة أو التنوين بدون غنة مع إظهار الحرف الذي بعدهما. ملاحظ عند الإمام ورش، هذا بقى خاص بورش عن نافع: إذا جاء بعد النون الساكنة أو التنوين حرف الهمزة فإنه ينقل حركته إلى ما قبله فيزول بذلك سكونهما. مثال: من إلى هتبقى من إلى، يعني بننقل حركة الهمزة إلى الساكن اللي قبلها. يعني مثلا كلمة إلى، الهمزة هنا مكسور، شلنا الكسرة بتاعة إلى وحطينا الكسرة تحت تحت النون دي، يبقى مين إلى، يعني يقرأها هكذا في هذه الكلمة: مين إلى هكذا، مين إلى. مثلا عذاب أليم، احنا عذاب أليم الهمزة دي مفتوح فشلنا الهمزة وحطناها على هذه النون التي تنطق أو تلفظ ولا تكتب في الخط، كما مر معنا في تعريف التنوين. يبقى عذابنا فتحنا النون الأخيرة دي، يبقى أقرأها هكذا: عذابنا. شوف، انظر إلى هذه النون التي يعني تنطق ولا تكتب، يبقى عذاب أليم. نتدرب على كده نجد الأمر سهل ويسير إن شاء الله. وهذه أمثلة لحكم الإظهار من كلمة ومن كلمتين. مثال لحرف الهمزة مثلا: وينأون. يبقى في الحالة ديت ما نقولش وينأون، نعمل إخفاء أو نجيب غنة في النون نقول وينأون، وإنما هذا حكم إظهار حلقي في حرف النون، يعني نقرأ وينأون، أو في حالة الوصل وينأون هكذا. مثلا من أذينا هتبقى مناذينا هكذا. زي هذا خاص بورش، اللي هو نقل حركة الهمزة إلى الساكن قبله. مثلا كفوا أحد هتبقى كفوا أحد، فتحنا النون الأخيرة التي تنطق ولا تكتب. الفتحة اللي على الهمزة دي وضعناها على النون، زي الأمثلة اللي هي مكتوبة عندنا ديت عذاب أليم هكذا. زي دي برضو زيها، هتبقى كفوا أحد هكذا. مثلا ينهى، لا نغن في النون، لا نقول ينهى أو نأتي بإخفاء ينهى، لا، وإنما هذا إظهار حلقي ينهى. إن هو برضو نفس الكلام. جروف انهار هكذا في رواية ورش، بيبقى عندنا هنا تقليل في هذا الحرف في الألف، وعندنا إظهار
حلقي لوقوع الهاء بعد التنوين بالكسر والهاء من حروف الإظهار الحلقي المجموعة في أوائل هذه الجملة أخي هاك علما حازه غير خاسري، أو إن غاب عني حبيبي همني خبره، مثل هذه الأمثلة. طيب مثال تاني، أنعمت، هذا مثال من كلمة واحد مع حرف العين، يبقى هذه النون كذلك لا نأتي فيها بإخفاء ولا نأتي فيها بغنة في النون. أنعمت هكذا. من عمل يومئذ عليها، يومئذ عليها هكذا. من حاد وانحر هكذا. لا نقرأ وانحر أو وانحر، لا وانحر لأن هذا إظهار حلقي. نارا حامية هكذا، وقوع الحاء بعد التنوين بالفتح والحاء من حروف الإظهار. مثال لحرف الغين، إله غيره، إله غيره برضو إظهار حلقي عشان حرف الغين من حروف الإظهار. من غل فسينغضون، مثال في كلمة واحد. والمنخنقة مثال لحرف الخاء. من خاف كرة خاسرة هكذا. كل هذه أمثلة. يبقى ملاحظة أيها الأحبة، تقع النون الساكنة مع هذه الحروف في كلمة واحدة وفي كلمتين، أما التنوين فلا يقع إلا في كلمتين. سؤال الدرس، عرف حكم الإظهار لغة واصطلاحا، وما هي حروف الإظهار الحلقي. هذا والحمد لله رب العالمين.